بعد الفيديو اللي انتوا شفتوه، الناس على السوشيال ميديا بدأت تشارك مقطع قصير للقبلات والضحك بين أحلام ومبارك، وكمان التعليقات كانت كلها تقريبا إيجابية. أغلب المتابعين قالوا إنهم شايفين حب حقيقي ومزاج ومرح بين الثنائي، وإن ردود مبارك على كلام أحلام كانت رومانسية جدا، خصوصا لما لمس خصوص شعرها وقال لها إن الدنيا كلها ما تساويش شعر منك. والتعليقات كانت فيها كمان دعابة زي يا جماعة أحلام طلعت تبكي مبارك كل مرة يطمنها، وده مش طلع، ده حب قدام الكاميرا. اللي يهم كمان نعرف إن أحلام ومبارك عندهم تاريخ طويل من الحب والمشاكل الخفيفة زي أي زوجين مشهورين. أحلام معروفة إن شخصيتها قوية ومستقلة، ومبارك يعرف يتعامل معها بحس الفكاهة والهدوء، وده ظاهر جدا في البث المباشر ده. حتى لو أحلام قالت إحنا اتطلقنا، كان واضح إنها تمزح وتستعرض روحها المرحة قدام الجمهور. ومبارك استخدم ده لإظهار حبه واهتمامه. المتابعين كمان لاحظوا إن كل حاجة كانت طبيعية جدا، مش فيه أي تهديد أو خلاف كبير، بل على العكس الفيديو كان عرض رومانسي صغير ومرح، وده اللي خلاه ينتشر بسرعة على منصات السوشيال ميديا وعلى تويتر وانستجرام والتيك توك. الفيديو وصل لملايين الآلاف المشاهدات خلال ساعات قليلة. في آخر ظهور لهم على البث المباشر على السوشيال ميديا أثارت أحلام جدل واضح وضحك في نفس الوقت لما قالت لمبارك بطريقة مزاحية مبارك طلعني آخر مرة. والمفاجأة كان رد مبارك الرومانسي والمرح، قال لها لو غص الشعر من شعرك في الدنيا كلها انت حبيبتي